الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم بنات، كيفكم؟ يا رب بخير. فيديو اليوم إن شاء الله راح يكون الجزء الثاني من استعداداتي للعيد. إذا ما شفتي الجزء الأول روحي شوفيه، بعدين تعالي تابعي الجزء الثاني، أكيد راح تنبسطين إن شاء الله وراح تستفيدين. ويلا نبدأ. أول شيء أسويه ليلة العيد أحط كل الميك اب اللي أنا أحتاجه قدامي على التسريحة، لأنه دائما يكون في الدرج فأخاف إني أنسى شيء أو حاجة. فأكون مفكرة باللوك اللي أنا أبغاه والأشياء اللي أنا أحتاجها. ومن أهم الأشياء في العيد العطور، لازم تكون عطورك فخمة وريحتها جدا فواحة وجميلة. عندي كذا عطر أحبهم للأعياد والمناسبات المهمة، راح أستعرضهم معاكم في الفيديو إن شاء الله. أول شيء وأهم شيء عندي في العطور دهن العود. أحب أني أحط منه في العيد أو في المناسبات المهمة لأن ريحته جدا جميلة. راح أقول لكم على هذا من الماجد للعود، سعره مناسب وحلو وهو الدرجة الأولى عندهم. الثاني طبعا حق أبوي، فهو متخصص في هذه الأشياء. عطر تشانس من شانيل، مرة جميل العطر هذا، في تركيز أقوى في تركيز خفيف، كلهم حلوين. التركيز القوي للمناسبات كمان الفخمة والمهمة. بالنسبة لي صراحة من أحلى العطور. يتغير ريحته من شخص لشخص، فأحسه جدا مميز ومرة فواح وحلو. عطر كوكون وير من شانيل، مرة جميل العطر هذا، بس أول ما تبخينه ريحته جدا قوية، ممكن البعض ما يحبها، بس لازم تنسألين عنه إذا حطيتيه. ريحته مرة مميزة مع البخور، وأول ما تبرد الريحة تطلع مرة حلوة. عطر من مانسيرا بالروز والفانيلا، من العطور المميزة والفخمة كمان. ريحته مع البخور والعود غير مرة حلوة، ممكن لما تبخين منه ما تحبينه يعني على طول، لأنه كمان قوي، بس غير مع البخور والعود مرة يجنن. ومن الأكثر مبيعا من ماركة مانسيرا. عطر من كارتير، أنصح كل بنت تجرب العطر هذا، فعلا ريحته تجنن، فخمة ومرة حلوة. طبعا ما فيها عود وكذا، بس الريحة مرة مميزة ومرة فخمة، مرة أحبها. لازم تنسألين عن العطر إذا حطيتي منه، لأن المكان اللي تجلسين فيه ممكن يكون الريحة كلها من العطر بدون مبالغة. من العطور اللي أنصحكم فيها للمناسبات الفخمة والأعياد، جدا أنصحكم فيه. عطر جديد انضم لقائمة العطور المفضلة عندي، أخذته من ديبنهامز، وعلى حسب كلام الموظفة إنه ينزل مرة واحدة بالسنة بس برمضان. ريحته بالعود يجنن، قليلة فيه، من العطور اللي جدا مميزة، وأول ما تشمينه خلاص يعني مرة تحبينه. بالنسبة لي أنا السنة هذه مرة حابة العود، فأغلب العطور اللي عندي صايرة بالعود. من أجمل العطور كمان اللي استخدمتها عطر الشيخة، ريحته مرة مميزة وفخمة، وصراحة جاني أول مرة هدية لما كنت بالمتوسط، فمن جد الريحة مرة كانت مميزة. كل ما حطيت منه الناس تسألني أنتي إيش حاطة. فعلا العطر مرة فخم وريحته مميزة، والمناسبات راح تنسألين عنه على طول. وأهم شيء بالنسبة لي في العيد بخور العود، لازم، هذا شيء أساسي. أبخر غرفتي، أبخر ملابسي، أبخر شعري أول ما أطلع من الشاور، لأن الشعر لما يكون مبلول الريحة تمسك فيه بسرعة. كمان إذا خلصتي سشوار أو سويتي شعرك بأي شيء ثاني بخريه بالعود، راح تطلع الريحة تجنن، وريحة شعرك كل ما فكيتيه ريحة عود وريحة شيء مرة حلو. ومن أهم الأشياء اللي تسوينها ليلة العيد إنه تكوين ملابسك وتخلصينها بدري وتعلقينها قدامك، كذا راح ترتاحين وراح تنامين بدون هموم إنه أكويها الصباح وكذا. إذا كان عيدك الصباح لازم تخلصينها بدري زي ما قلت لك. أحب أخلص ملابسي بدري وأحطها قدامي، أنبسط كذا، شعور مرة حلو. ملابسي السنة هذه جامعة بين الرافلز والأوف شولدرز والبليسيه والبيبي بينك، الألوان أغلب الترند هذا مرة كان حلو، وتكلمت عنه في فيديوهات سابقة. راح أحط لكم إياها إن شاء الله في صندوق الوصف. شنطة العيد السنة هذه من برادا، إذا حابة تعرفين من وين أخذتها والتفاصيل هذه راح تلقين في حسابي في الإنستغرام، كاتبة كل شيء عنها. الشنطة لونها من أول ما شفته مرة حبيته، حسيت يناسب أغلب اللبس اللي عندي. فعلا تجنن، جلده يجنن، واللون جاء مع اللبس جدا رائع. الشوز باللون النود أخذته من زارا. اللون النود من أكثر الألوان اللي أنا مرة أحبها، تمشي مع كل اللبس.
ومرة عملي اللون ومرة حلو على الرجل. وفي خدعة في الفاشن إن إذا كنتي قصيرة أو بيتيت البسي اللون النود راح يعطيكي مظهر أطول. أهم الأشياء اللي أسويها ليلة العيد وصباح العيد إني أشغل تكبيرات العيد في كل البيت، شعور مرة حلو وجد لا يوصف. وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى أنكم حبيتوا واستفدتوا منه. أقول لكم مرة ثانية وثالثة ورابعة، كل عام وأنتم بخير وعيدكم مبارك وسعيد بإذن الله. الله يجعل أيامكم كلها سعادة ووناسة. اكتبوا لي تعليقاتكم، ترى مرة أحب أشوف تعليقاتكم. ادعموني بلايك، اشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع صحباتكم واللي تحبونهم، أضيفوني على سناب شات وإنستغرام. أشوفكم في فيديوهات ثانية وجديدة، وباي باي.